أحب أبارك للشعب السوري جميعًا وللسيد أحمد الشرع كرئيس لسوريا للمرحلة الانتقالية، المرحلة الانتقالية يلّي نحن هلأ موجودين فيها، يلّي هي إجباري بيكون لازم يكون في إلها رئيس، لازم يكون في إلها شخص يقود هاي المرحلة، وإن شاء الله حسب تصريحات السيد أحمد الشرع وحسب الشي يلّي عم ينشغل على الأرض، في عنا أمل كتير كبير فيه إنه يشتغل. سوريا بدها شغل كتير ومسؤولية طبعا عليك يا أحمد الشرع، مسؤولية كتير كبيرة. سوريا اليوم بدها مو من الصفر، من تحت الصفر سوريا رح ترجع تنبنى، لكن هذا الشيء إن شاء الله بيصير، وكلياتنا إن شاء الله بنتمنى إنه نشوف سوريا في أفضل وضعها وفي أفضل حالاتها. طبعا التنظيمات يلي ما انضمت لحد الآن للجيش السوري، قائد وميليشيات انضمت للجيش السوري اللي صار هو موحد الآن اسمه الجيش السوري، ايش في فصائل ما انضمت لهذا الشيء، فصفوا هدول فصائل إرهابية مثل قسد وغيرها، وبحق للجيش السوري انه يحاربها بشكل نظامي قدام العالم كلياتها والدول كلياتها. هذا الأمر إن شاء الله كمان رح نخلص منه، وإن شاء الله مثل ما الشعب السوري كلياته عم يستنى وعم يتمنى إنه رح يجينا اليوم بس حتى يهدوا شوي الأوضاع، يقدروا إنه يحصوا الأعداد الطبيعية، الأعداد الحقيقية للشعب السوري. رح يجي اليوم يلي رح ننزل فيه على الانتخابات، رح يجي اليوم يلي ننتخب فيه الشخص يلي نحن منشوفه يلي بدنا إياه، ويلي منحسه إنه هذا خرج يقود البلد، وخرج إنه هذا الشخص إنه يرفع سوريا وإنه يقدم سوريا إن شاء الله للأفضل الدول ببرنامجه الانتخابي تبعه. هذا الشيء طبعا كشعب سوري كلياتنا بنتمناه. وهلأ كمرحلة انتقالية السيد أحمد الشرع إن شاء الله إنه هو قادر إنه يقود هاي المرحلة لبعدين يصير الانتخابات، ومين بيرشح نفسه حسب الأشخاص اللي بتقدم برامج انتخابية. الشعب السوري بيروح بكل نزاهة، الانتخابات بتكون شريفة وفي كل نزاهة وبيقضي بأصواته، ونتمنى إن شاء الله الخير لسوريا ولكل السوريين. تحياتي لكم.